تفتكروا ليه لما نشتري كحك مصري معمول بسمنه فرنساوي بلدي وتحميصه سمسم على الشعره ولما الحشو يتعمل من المكسرات يدوي يقول لك الكيلو ب 2000 3000 جنيه؟ مش شرط. اهو كيلو الكحك ده فيه كل الكلام ده وب 10% من السعر. ده كحك مصري بخامات بجد ومظبوط على الشعره. جامد. ده لعشاق السمسم، ولا ناعم ولا خشن. ومش هتصدقوا بقى سعره مع نظافه الخامات وكميه التفاصيل والخطوات اللي انا شفتها في مصنعه. الكحك يعني سمنه، فهم بيستخدموا سمنه لافاش من انضف انواع السمنه الفرنساوي. والكحك المتوازن ده بقى محتاج معلم في المقادير. نسب هي اللي بتفرق كحك مكان لمكان تاني. مع عشق المصريين بقى السمسم. وده السمسم المتحمص. وطبعا لمسه ريحه الكحك. ريحه الكحك دي بقى بتفرق من حد لحد. كل عطار ليه التركيبه الخاصه بتاعته. غرق الكلام ده بالسمنه ونشغل العجانه وكل شويه تلاقي الشيف بيختبر العجينه. بنختبر العجينه، لو ما شرختش تبقى جاهزه على التشغيل. العجينه بقى تجهز تدخل المكنه تلاقي اكتر شكل مريح للعين، الصاج بيتملي كحكايه كحكايه. اما بقى حشو المكسرات انتوا متخيلين يا جماعه ان هو بيتعمل يدوي مع حجم التشغيل ده واحده واحده، وكده الكحك جاهز يدخل الفرن بقى عشان يستوي. دي على فين يا شيخ؟ لا دي عندنا في البيت دي. ده يا جماعه كحك لدو، كحك مصري متوازن بانضف الخامات وسعر كويس يرضي كل الاذواق. بوكسات بكل الاحجام وبوكسات الهدايا منظمه من جوه، كل انواع الكحك والبيتيفور واي حاجه ليها علاقه بالكحك موجوده عنده. وسعر الكيلو بقى بعد الكلام ده كله يبدا من 350 جنيه. مع الكحك بقى ما تفوتوش بسكوت النشادر. ده طعم بسكوت النشادر اللي كنت باكله عند جدتي من 20 سنه. مع شويه انواع بيتيفور خطيره. وبس كده، ده كان الكحك الخطير بتاع لدول. الكل بيحبوا الكحك المتوسط، ولا هو خشن ولا ناعم. طعم السمنه البلدي واضح وطعم السمسم واضح قوي. سعره كويس جدا، كميه فرايتيز في الاشكال والبوكسات والهدايا، كل حاجه وريتها لكم. هسيب لكم الفروع كلها في الكومنتس، عندهم 4 فروع، جربوه. كل سنه وانتم طيبين. سلام.